السلام عليكم من مركز جراحات الشخير وحاله جديده ومن نجاح لنجاح. معانا النهارده الاستاذ عباد من المملكه العربيه السعوديه. جالنا طبعا من تقريبا 10 ايام، والنهارده بنشيل له الدعامه بعد 20 سنه شخير ومشاكل. هنشيل له الدعامه وطبعا خايف وقلقان وبيقول لي هتحط لي بنج، هتعمل لي مش عارف ايه، وقدامنا قد ايه. قلقان. لا دكتور، بس قلت لك تحمل هي. حاضر، تعالى بسم الله. احنا خلصنا ولا الهواء. قول لي كيف الحال؟ يا سلام، الحمد لله. لا علي حسك بقى، يا جت الحمد لله دكتور. جت يا سلام ومش عايز تقولها. سمعنا الكلام الحلو. ما كنت اشوف ما كنت اعرف الاكسجين هذا يدخل ويخرج كذا. يا كده احسن. اكيد دكتور. خد نفس تاني كده واستمتع بالهواء. الله اكبر. استمتع بالهواء. يا الله دكتور، كنت في مأساة. كنت ايه؟ كنت في مأساة. كنت في مأساة. اي والله، ما كانش في اكسجين يدخل ويخرج يا دكتور ابدا. ودلوقتي؟ لا الحين الحمد لله. يا سلام، لازم اطلع كورنيش اليوم يا دكتور. ايه ده؟ اطلع عند كورنيش. كنت ايه؟ هطلع كورنيش الليله. تطلع كورنيش ليه؟ شم هوا دكتور. تشم هوا اللي ما كنتش بتشمه قبل لا كده. لا. والله احنا بنسمع من المرضى بتوعنا كلام حلو وكلام غريب جدا. كنت اشم ولا اعرفه دكتور ابدا. لا كنت تشم ولا تعرفه الهوا. الهوا مره. ودلوقتي الحين صرت انسان. مش بقول لكم بنسمع كلام غريب؟ صرت انسان يا دكتور، الحمد لله. اللهم لك الحمد لله. انت متحسن والدعامات في مناخيرك. ايوه يا دكتور. امال بقى لما الهوا دخل بنسبه 100%. يا سلام. انا بشوف الفيلم يا دكتور اللي اطول لها. هدورهولك طبعا. استاذ عباد من اطول لها شفتها في تاريخ 35 سنه بشتغل عمليات شخير. 12 سم. 12 سم. هديها لك وهبعتها لك، اديها لك هديه مني. الصور والفيديو. تسلم يا دكتور. بس انا ما يهمنيش سي دي هو ولا ايش؟ انا ما يهمنيش اطول ولا اقصر، انا يهمني حاجه واحده بس. انت شكوتك ايه كانت، والنهارده بعد ما عملنا العمليه اخبارك ايه؟ هو ده اللي يهمني. انا شكوتي يا دكتور كانت على الشخير، تعدت اليوم. تعدت في اعراض اكثر. زي البطن، المعده، الهضم، غازات كانت كثير. ولا تروح ولا فيها طب. ولا فيها طب، لا واحد فحم ولا الشمر ولا الحاجات دي ابدا. استخدمت كل حاجه على طول الغازات هذه على طول، كانه لها صمام كده وينزلها. والاسبوع ال10 ايام اللي فاتوا بعد لا العمليه لا مره ولا كان في شيء فعلا ابدا. اظن كانت تتعلق بالعصبيه يا دكتور ولا؟ ايه تاني تحسن فيك؟ صرت يعني جالس ماني متضايق. كنت من اول متضايق، على طول متضايق. والاسبوع اللي فات او الحمد لله فعلا الحمد لله. انا نعم الله علي، نعم من اعظم نعم الله علي اني جيت سويت العمليه. حقيقه اني يعني ربي وفقني بالصدفه يا دكتور كذا. بالصدفه؟ والله بالصدفه. ازاي؟ واحد صيدلي في السعوديه؟ لا عندكم هنا في اسكندريه. يتكلم عنك ونسوي عمليات شخير وكذا. انا من اول اشكي من الشخير، بس قلت دامني رايح مصر اسوي العمليه عند الدكتور واحود على الباطنيه واشوف الامور الثانيه. اخذت العنوان منه. كلمتك وجيت هنا. قلت لي عمليه، ومن بكره سوينا العمليه. خلاص نسينا الحاجات الثانيه الحمد لله. باطنيه الحاجات هذه خلاص. البطانيه والحاجات راحت كلها راحت. مش هتروح تكشف البطانيه اللي انت جاي من السعوديه عشان؟ شوف ليش يا دكتور؟ انا بسالك. راحت، ما فيش اعراض ابدا. صرت اكل كان يتعبني. اكل دحين عادي. يعني طول ال7 ايام الاسبوع اللي فات بتاكل زي ما انت عايز؟ زي ما انا عايز، بدون ما حاجه تتعبك؟ بدون ما حاجه تتعبني. الحاره كلنا طبعا. الحراق عشان اصلا في التهابات في المعده. طبعا. حتى العلاج يا دكتور صار يعطي مفعول. اول كنت اخذ النكسيوم هذا حق المعده، ولا اسوي شيء، يعني 25% بس. دحين سبحان الله حتى صار يشتغل صح، وصار انا مش عايز اتكلم. صار ممتاز يعني. انا مش عايز اتكلم الحقيقه، لان هو بيقول كلام الحقيقه يعني كلام
احس كلام طبي مهم، كلام بيطلع من العيان من قلبه، مش قول. هقول لك ايه؟ قول اللي انت عايز تقوله. خلاص يا دكتور ايش اقول؟ قول الله يوفقك ويكثر من امثالك في البلد دي ويجزاك خير. كل مريض انت يعني تدخلت جراحيا انت تدعينا لما تسافر ان شاء الله. بس انا محتاج الدعوات دعوات ما بنساك من الناس كلها والله. ان شاء الله يا دكتور. هترجع تقول لهم ايه بقى؟ الاسره والولاد والصحاب ودنيتك كلها هناك. والله اقول لهم اللي شفته يا دكتور. الفيديو هذا اكيد بيشوفوه هم. بيشوف الامور سهله، دعامه هذه سهله اصلا. شفت كيف نشناها؟ كنت متخيل ان هي تطلع في ثواني كده؟ ولا شيء ولا حاجه. كنت متخيل نفسك يرجع بالجمال ده. شوف يا دكتور الوسط هذا حق الانف كنت ما احس فيه هواء ابدا، قد ما شم ما. الحين صار يدخل النفس دلوقتي خلاص من تحت، من جهه البلعوم. البلعوم الانفي هذا يسموه دكتور. صار ينزل تحس بروده كذا من الهواء. ما كنتش بتحسها؟ وهذا على طول كان متضخم الانف. الحين صار. احنا طبعا عملنا له عمليه الحاجز الانفي، عملنا له غضاريف في الانف بالشيفر، طبعا عملنا له اللوز كانت فظيعه، سقف الحلق واللهاء 12 سم لهاء، ترهلات سقف الحلق واللهاء كانت لدرجه كانت لازقه في سقف، كانت منع دخول الهواء من البلعوم الانفي اللي هو بيقوله. عشان كده انما الدنيا دي كلها اتفتحت بفضل ربنا واتعملت عمليات التجميل، سواء كان بالكوبليشن او سواء كان بريديو فريكونسي او سواء كان بالشيفر. الكلام ده كله الهواء دخل طبيعي زي ما كان، والحمد لله زي ما انتم شايفين هو شخص طبيعي. انا ما بقولش حاجه، بقى شخص طبيعي الحمد لله. الحمد لله على سلامتك يا استاذ عباد، ومنورنا في مصر. تسلم يا دكتور. ويعني وتروح بألف سلامه. ويعني انا سعيد جدا بوجودك معانا، وسعيد جدا بكل عيان الحقيقه يعني بيزود نجاحنا من نجاح لنجاح، وفضل ربنا ده كله، ده فضل ربنا علينا والله، ودعوات الوالدين ودعوات الاحباب والاهل وكل حاجه. الله يرحم والديك دكتور. اللهم امين. جزاك خير. اللهم امين. انا مش هقدر اتكلم اكتر من كده، ولا نقدر نعبر على الكلام اكتر من اللي هو بيقوله، لكن كل احنا بقدر اقوله ان ده فضل من ربنا علينا وعلى المركز وعلى الناس بتوعنا وعلى اهلنا وعلى كل حاجه. ولا تنسونا من صالح دعائكم بس. ودايما بنقول اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. تحياتي ودعواتي دكتور هشام ابراهيم. الله يكرمك يا دكتور. عايز السؤال الخدمه مثلا تاني هنا؟ طيب بس بسيط. طيب ماشي. اتبسطت مثلا ان انت طيب ماشي. مركز جنب المركز. ماشي طيب حاضر. المتابعه اليوميه ماشي. الاسترس عليه. ماشي ماشي. حب يبقى معانا في الجناح. طيب تمام ماشي. طبعا الاستاذ عباد كان من الناس اللي هم يعني تشرفنا بوجودهم معانا في الجناح الفندقي الملحق بالمركز هنا، اللي احنا عاملينه الحقيقه مخصوص وعاملينه ومجهزينه يعني على احدث التجهيزات لاي حد جاي من خارج مصر، سواء كان من الدول العربيه او من الدول الاوروبيه. الحقيقه فوق المركز على طول. خطوه مهمه دكتور. خطوه مهمه والله دكتور. استريحت في وجودك معانا في الملحق بتاعنا الفندقي؟ استريحت فعلا. اي والله استريحت. وعم عزت الله يوفقه. ربنا يكرمك. طبعا يجينا دائما. حاج عزت ده السكرتير بتاعنا طبعا، اللي هو دراعي اليمين واخويا وحبيبي. 35 سنه ولا 30 سنه مع بعض، فانت يعني احنا عمر. ما يخلينا دكتور والله. احنا عمر. فالمتابعه الطبيه كمان كانت مهمه، ان المريض يبقى جنبي بتابعه يوميا وهو بينزل لي يوميا، واي شكوى صغيره. الكلام ده كله فرق معاك؟ اكيد يا دكتور يفرق. عايز اقول لك برضو سؤال، نظافه المكان وهدوء المكان وشياكه المكان فرقت معاك؟ والله ما في شيء يا دكتور، المكان كويس وكل شويه تجي شغاله تشوف. الحمد لله. ولكن اللي يجي كل يوم اتبسطت معاك بفضل ربنا. طيب بفضل ربنا الحمد لله. ده فضل من ربنا علينا. عندنا كمان التعقيم على احدث ما يكون فوق، المواد المعقمه وتغيير كل حاجه. الحقيقه مش لازم نتكلم، لكن دي بنعتبرها من اساسيات المكان،
سواء كان في المركز هنا او في الجناح الفندقي بتاعنا. نورتنا يا استاذ عباد الله مره يكرمك. تاني في بلدك التاني، وترجع لاهلك واصحابك آمين. وحبايبك واولادك بقى بايه بشكل جديد باذن الله. ان شاء الله. الحمد لله على سلامتك، وزي ما تقول اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي ودعواتي دكتور هشام ابراهيم.